OK، هما تصاور نتاع on dirait mannequin. نجم يكونوا osé، نجم يكون عندي torse nu، نجم يكون لابس متكي في فرش، اي معناتها shooting نجم يعملوا مانكان باش يحط ال portfolio نتاعو يعطيه مثلا. صور مستفزة شويه. مستفزه. فيها اغراء نوعا ما. اغراء، محلاه الاغراء. جريئه. جريئه، اي، محلاه الاغراء، نحبوا الاغراء. انا تعرف كان مانيش مغري راه ما يجيوش يتفرجوا فيا البنات. معناتها الاغراء ريت ساعات هكا نخافوا من حاجات هما باهين، هي فيهم اغراء. سامحني، تحبني كرشي دازه ونتصور تصويره هكا نص وكرافاتي هابطة ويجا تفرجوا عليا؟ هي مغري، نحب نكون مغري، نحب نكون سكسي، نحب البنات يعجبن بيا. تبارك الله العربية. يعجبنا بيا، نحكي بالكدا بالعربية راه. قاعد نشوف. voilà، كيما النص قبيلة قريته بالكدا. ممتاز. شكرا. donc البنات، اي، عملتها surtout للبنات. و bien sûr استانست انا بك الكلام الخايب، السبان et cetera، donc عرفتهم الناس كلها، عرفتهم باش يجيو ضدي ويقول لك حسين يلوج على ال buzz وحسين ما عندوش غنى جدد donc مشى لل buzz. هذا كله كلام فارغ. انا ديما نحب الحاجات جدد ونحب نكون artiste branché و artiste in و artiste séduisant. البنات يموتوا عليا، مش حتى يضربوا. مش برك يحبوك. اي، يوليو يبكي وكل شيء. Carrément. Carré، نحب كان نجم، oui، خاطر باهي راه. واضح، خاطر راك تتحب، احساس. محبه. هي امي تقول لي كيك، هي شوف يظل لي المحبة من عند من عند ربي. من عند ربي، من عند الوالدين. صح. كتاب امك راضي عليك، كل شيء ساهل من بعد. ربي فضلها كنت تسمع فيا توا وتقول لي ديما ربي معاك، ونوريها راه كل شيء، حتى ال calendrier وريتها لها. من تعرف نقول لها ونقول لك حاجه، الوالدة من الاول غزرت لي، قالت لي وليدي راهو باش يدوروا عليك. وبعد قلت لها علاش؟ قالت لي خاطر هكا لابس، ماكش لابس برشا دبش. هي راتك لابس؟ لا، وريت لها تصور الكل. لا لا، الكل شيء وريته لها. لا، على خاطر قالت لك لابس من بعد. هي امي شافتني لابس ومش لابس وانا صغير، باش تبدا في بالي. إيه يلا، ما تبداش ترهو. donc شافت ال calendrier، قالت لي والله فيها برشا اغراء هذايا، اما نجم يفهموك بالغلط وليدي، ما محلاك، ما يسالش، هبطها، محلاك. ربي يفضلها. هبطها.